عسلامة الناس كل، مرحبا بكم في الشان بتاعنا. في الفيديو هذايا باش نحاولوا نتعلموا كيفاش نجموا نصنعوا environnement du travail donc virtualisé à travers bien sûr VirtualBox كالعادة. دونك انا معناتها نحبذ اني نخدم على الفيرتوال بوكس، مش معناتها لي زوتي معناتها لي زوتي ما همش ولا ما يخدموش، لا كل حد وين يرتاح. انا نرتاح باغ اكزومبل في الفيرتوال بوكس. السيناريو هذايا باش نخدموه مع بعضنا، ما نجموش نخدموه على فيديو ولا زوز. دونك سيناريو طويل شويه، دونك باش ياخذ شوي وقت. دونك شاك فوا باش نخدموا احنا مع بعضنا من انستالاسيون تاع لي سيستم ديكسبلوطاسيون للانستالاسيون تاع لي بيريفيريك. دونك ونركحوا مع بعضنا لونفيرونمون تاعنا، وبعد نبداو في الانستالاسيون والامبليمونطاسيون تاع لي سكريبتس اللي باش نتعلموا. يعني نحب الناس كل تتعلم يعني دو ا جوسكا زد، يعني كيفاش نجم نستالي انا سيستم ديكسبلوطاسيون، كيفاش نجم انا نكونفيغيري سيستم ديكسبلوطاسيون، كيفاش نجم انا نستالي باغ اكزومبل في الكام تاعنا احنا باغ اكزومبل باش نخدموا بالفاير وول بي اف سانس، كيفاش نجم نخدم عليه بي اف سانس، شنو هو اصلا بي اف سانس، شنو كيفاش نجم باغ اكزومبل نخدم على ويندوز سيرفر. هذه كلهم باش نتعلموه مع بعضنا في الفيديوهات. دونك من اليوم واحنا ماشيين نكملوا السيناريو الكل. دونك قبل كل شيء، دونك قبل ما نبداو كل شيء، دونك لازمنا نفهموا اصلا شنو معناتها فيرتواليزاسيون وشنو هو الفيرتوال بوكس في حد ذاته. دونك باش نعرفوا وين احنا بالضبط. قبل الشركات يعني في الكلاسيك شكانوا ولا شكانوا يخدموا، يعني قبل باغ اكزومبل شركه باش تلانسي باغ اكزومبل 10 سيرفيس لازمها تاخذ كانوا 10 سيرفر فيزيك، كان عندهم يعني باش تاخذ 100. فهمت؟ يعني بتتكلف برشا الحكايه. وتخيل انت كان انت عندك باغ اكزومبل 10 سيرفيس مش تخدمهم، يعني كل خدمه مش تخدمها بحدها، وربما مش تعاود الخدمه مرتين وثلاثه و100 ربما. دونك الخدمه برشا ورزينه وتتكلف في حد ذاتها. دونك جات التكنولوجيا نتاع الفيرتواليزاسيون باش تسهل العمليه هذه. شنو معناتها؟ يعني شركه عندها 10 سيرفيس باغ اكزومبل، الاكزومبل اللي عطينا احنا 10 سيرفيس، ما تبقاش تاخذ تشري في 10 سيرفر، لا تاخذ سيرفر برك ولي سيرفر الاخر معناتها تاخذ سيرفر فيزيك واحد وتصب عليه دي ماشين فيرتوال اترافير شنو اترافير لي سوبرفيزور. دونك في عود ما انا ما ناخذ انا 10 سيرفر معناتها فيزيك، لا ناخذ سيرفر برك فيزيك يكون معناتها بويسون بالباهي، ونصب عليه نصنع عليه بلوتو نصنع عليه دي ماشين فيرتوال ولا معناتها دي سيرفر فيرتوال. ما فما حتى فرق بين ماشين فيرتوال وماشين فيزيك ريال، ما فما حتى فرق، كلهم كيف خاطر الفيرتواليزاسيون كي نحكيو على الفيرتواليزاسيون مش الفيرتواليزاسيون كاين لي سيستم ديكسبلوطاسيون، لا فما فيرتواليزاسيون باغ اكزومبل ريزو، فما ستوكاج، فما كل شيء. شنو معناتها باغ اكزومبل الفيرتواليزاسيون ريزو؟ انا في يعني في الاركتيكتور نتاعي باغ اكزومبل في شركه كل شيء نعرف في سيرفر فيزيك، نعرف في دي كابل في كل شيء، نعرف في سويتش في كل شيء. باغ اكزومبل لي زارموار هيك نتاع الريزو موجود فيهم كل شيء، موجود فيهم الكابلاج، موجود فيهم كان فما باغ اكزومبل لي سونترو تليفونيك، كان فما لي سويتش لي روتر، كان فما فايرول، كل شيء والكابلاج في حد ذاته موجود غادي. يعني في الفيرتواليزاسيون نجمو كاريمون نصنعو دي سويتش فيرتوال، نجمو نصنعو دي روتر فيرتوال، كل شيء نجمو نصنعو فيرتوال، كله يكون مصبوب على ماشين، يعني ماشين فيزيك وحده. باهي في الفيرتواليزاسيون ولا كي نحكيو على الفيرتواليزاسيون لازمنا نحكيو على الهيبرفيزور. شنو هو الهيبرفيزور؟ باغ اكزومبل الفيرتوال بوكس اللي نخدمو بيه احنا يتسمى هيبرفيزور. في لي هيبرفيزور فما دو تيب، فما تيب 1 فما تيب 2. شنو الفرق بين لي دو تيب هذو؟ تيب 2 كيما اللي عندنا نحن فيرتوال بوكس معناتها يكون انستالي على سيستم ديكسبلوطاسيون. في الكام تاعنا عندنا الفيرتوال بوكس مصبوب على ويندوز 10، والويندوز 10 معناتها ولا ان طونك سيستم ديكسبلوطاسيون مصبوب على الفيزيك. دونك هذا هو شنو معناتها تيب 2. يعني ليبرفيزور هذايا مش ديريكتومون انستالي على الميتال ولا على الفيزيك، لا انستالي في على سيستم ديكسبلوطاسيون. وبالطبيعه هو تنجم معناتها مادام هو هيبرفيزور دونك تنجم تصنع عليه يعني دي ماشين فيرتوال كيف ما تحب انت. مش كيما تحب انت، مش معناتها انا نجم نصنع
مليار ولا 100. دونك ديما مربوط يعني بالريسورس نتاعك الفيزيك نتاع البي سي. يعني نعطي اكزامبل باش تفهموني. بار اكزامبل انا البي سي نتاعي عندي مثال 8 جيجا دو رام، عندي 1 تيرا ستوكاج، والبروسيسور بون كيف بار اكزامبل عندي بروسيسور فيه ما نعرفش انا 4 كور بار اكزامبل. دونك كي نصنع ماشين فيرتوال كي مش نعطيها انا من رام، مش نعطيها من الديسك، ومش نعطيها من البروسيسور، راني انا في ريالمون راني مش نعطيها من الريسورس فيزيك نتاعي نتاع البي سي. دونك كان انا نصنع ماشين فيرتوال وانا عندي بار اكزومبل 4 جيجا دو رام او 8 جيجا دو رام، نعطي ماشين فيرتوال 4. دونك لازمني نقرا حساب انا السيستم ديكسبلوطاسيون نتاعي نتاع البي سي نتاعي، لازمني نخلي له معناتها اسباس باش ينجم يخدم فيه ويتحرك فيه وباش ينجم يلانسي فيه اصلا الفيرتوال بوكس. دونك لازمني نقسم انا الريسورس نتاعي كلهم، الريسورس ريزو، الريسورس دو ستوكاج، ولا معناتها والبروسيسور والرام، كلهم لازمني نقسمهم على ماشي فيرتوال. دونك ما لازمني في كل الحالات لازمني نخلي اسباس باش يدور فيه الويندوز نتاعي، باش ما سينو راهو البي سي معناتها ما عملش تحل كاريمون. يعني دوبا ما تلنصى انت اللي ماشي فيرتوال دونك كل شيء يحبس. علاش؟ على خاطر الويندوز ما عادش عنده وين دونك وين يتحرك. دونك باهي هذه لي بيرفيزور دو تيب 2. لي بيرفيزور دو تيب بون على فكره لي بيرفيزور دو تيب 2 مش ما فماش كان فيرتوال بوكس. انا نحب نخدم على الفيرتوال بوكس. دونك كل حد كيفاش، كل حد كيفاش كل حد وين يلقى راحته معاه. انا في طريقتي على الفيرتوال بوكس. دونك فما بار اكزومبل في ام وير ورك ستيشن كيف وتي اوبن سورس تنجموا تخدموا بين الناس الكل، وما فما حتى فرق بين الفيرتوال بوكس والفي ام وير ورك ستيشن بار اكزومبل. ما فما حتى فرق يعني في اليوتيليزاسيون تاعو في معناتها لي فانكشناليتي نتاعهم فما حتى فرق كيف. باهي بالنسبه لي زيبرفيزور معناتها دو تيب 1، الفرق بين الدو والان انه الان ديريكتومون نستاليوه على الميتال، ديريكتومون نستاليوه على الميتال. يعني في عود انا ما نبقى نستال في الويندوز بار اكزومبل السيستم ديكسبلوطاسيون تاعي ومن بعد نستالي عليه البيرفيزور. لا، في الكلام تاع البيرفيزور تيب 1 لا، ديريكتومون نستالي معناتها البيرفيزور على الميتال ومن بعد ندخل نصنع لي ماشين فيرتوال نتاعي عليه هو. التيب 1 نورمالمون يخدموا به في لي زونفيرونمون معناتها دو برودكسيون، ولا التيب 2 يخدموا به في لي زونفيرونمون دو تيست. يعني ما تنجمش تلقى في يعني في البرودكسيون يخدموا بالمثال بالفيرتوال بوكس ولا بالفي ام وير وكل شيء، خاطر هذه انفيرونمون دو تيست. يعني احنا بار اكزومبل في الكام تاعنا نخدموا ان انفيرونمون معناتها كامل، مش نخدموه لوكالمون، مش نخدموه على الفيرتوال بوكس، وبعد كان كل شيء توتي بون معناتها كل شيء مريقل كل شيء يمشي، وانا ما بعد نحب نمبليمونتيه في الشركه نتاعي ولا نمبليمونتيه في البرودكسيون كل شيء يمشي بالطبيعه. دونك الخدمه اللي خدمتها انا نعاودها في البرودكسيون. بون مش نعاودها كاريمون، مش نعاودها لا. الحاجه الباهيه انه في الفيرتواليزاسيون انه لي ماشين فيرتوال سو فورم دو فيشي كلهم دو فيشي. يعني كي نحكي انا نقول مثال عندي ماشين فيرتوال مصبوب فيها بار اكزومبل ويندوز، عندي ماشين فيرتوال بار اكزومبل مصبوب فيها لينكس، اي هذوما ما مش موجودين، هذوما موجودين سو فورم يعني فيزيكمون ما مش موجودين، مي موجودين سو فورم دي فيشي. دونك لي فيشي هيكم نجم نهزم انا من لي بيرفيزور نتاعي ونجم نمبورتيهم في بيرفيزور اخر. يعني كيما لهنا نخدموا احنا على الفيرتوال بوكس، عندي 5 ولا 6 ماشين فيرتوال، دونك نجم نمبورتيهم لهنا بار اكزومبل، نمشي لهنا تمشي اكسبورتي بار اكزومبل وتهبط يعني لي فيشي دو كونفيغوراسيون نتاع الماشين هيك وتمبورتيها في يعني في بيرفيزور واحد اخر. ينجم يكون البيرفيزور هذا في البرودكسيون، يعني انا نمبورتي فيها من فيرتوال بوكس نطلعها على بار اكزومبل لي بيرفيزور تيب 1 تاع مايكروسوفت. بون في الكلام تاع ليبرفي هو يعني احنا اتفقنا انه البيرفيزور دو تيب 1 يكون انستالي ديريكتومون على الميتال. في الكلام تاع ليبرفي لا، مش انستالي ديريكتومون على مش انستالي يعني ديريكتومون على الميتال، لا انستالي في الويندوز سيرفر. يعني باش تنستالي ليبرفي لازم
تنستالي ويندوز سيرفر، يعني 8 ولا 12 ولا 16 اللي تحب انت. قبل الويت ما فماش، دونك ليبرفي ما فماش، دونك جا بعد الفيرسيون 2008، يعني من 2008 وانت طالع تنجم تنستالي عليه ليبرفي. وبعد ما تنستالي السيستم نتاعك تطلع عليه ليبرفي سيرفيس ليبرفي، ومنه هو تصنع دي ماشين فيرتيال. دونك هنا نجم نكونوا موا فهمنا شويه شو معناتها ايترفيزور وفيرتياليزاسيون وكل شيء. دونك باش جوست نوريكم يعني اكزامبل نتاع الاركتيكتور نتاع ليبرفيزور. هنا باغ اكزومبل عندنا هنا دو اركتيكتور نتاع ليبرفيزور دو تيب 1 هذايا، وهذايا دو تيب 2. كان نشوفوا باغ اكزومبل في التيب 1 عندنا ليبرفيزور مثال نحكيو باغ اكزومبل ايبرفي فيموير 6. دونك ليبرفيزور هذايا ديريكتومون نانستاليوه على الهاردوير، يعني على الميتال فوق هو نصنع لي ماشين فيرتيال. هذه في ام نجم تصنع حتى برشا، معناتها كيف ما تحب انت. اما الحصيل وراك ديما ليميتي بالريسورس فيزيك نتاعك. يعني مش انا عندي باغ اكزومبل في معناتها في ايبرفيزور ولا في سيرفر فيزيك معناتها قوي، باغ اكزومبل سيرفر ركابل عندي فيه مثال 100 جيجا دو رام، مثال نعطيك اكزومبل 100 جيجا دو رام. مش انا مش نصنع في ماشين فيرتوال مش نعطيه 200، ما عنديش انا 200، ما عنديش 200 جيجا، عندي كان 100 جيجا. دونك 100 جيجا هيك لازم نقسمها بين لي ماشين فيرتوال. باهي لي في ام في لي كاع تاع الفيرتواليزاسيون هذا من كلهم ينجموا يخدموا في نفس الوقت، وكل في ام تخدم على روحها، وكل في ام بسيستم اكسبلوطاسيون تاعها بليزوتي نتاعها وكل شيء. دونك ما يصير حتى ولا ما تصير حتى بروبليم بين لي في ام. دونك او انه صارت يعني حليتوا مع بعضهم 2 و 3 ولا 10 باغ اكزومبل في قبل في الكلاسيك شكان الكلاسيك بون مش شكان مي بليتو احنا يعني نعرفوا باغ اكزومبل يقول فايل اني نجم نعمل على مثال بي سي بورتاتيف نجم نصب فيه 2 سيسيون، نجم نعمل ديال بوت مثال نصب ديستريبيسيون مثال لينكس ومعاه الويندوز. اي هم دو سيستم ديكسبلوطاسيون ديفيرون. اي اوكي دو سيستم ديكسبلوطاسيون ما تنجمش تكزيكوتي مع بعض، ما تنجمش تلانسي مع بعض. كان باش تلانسي الويندوز دونك باش تسكر سيسيون الاخرى، كان باش تحل السيسيون هذه الاخرى تسكر، ما تنجمش تحل مزوز. دونك هذيك ما هي فيرتواليزاسيون. لا، الفيرتواليزاسيون هي انك تصنع دي ماشين فيرتوال كوبي كولي على الفيزيك، وماكش مربوط بنمبر معين نتاع ماشين فيرتوال. لا، نجم تصنع حتى 100 كان معناتها الريسورس نتاعك توصلك نجم تصنع. هذه في البريفيزور دو تيب 1. في التيب 2 كيما كان تاعنا فيرتوال بوكس. دونك عندنا الهاردوير البي سي نتاعنا، الهاردوير معناتها الميتال نتاعنا مصبوب عليه لو اس هو سيستم ديكسبلوطاسيون. يعني في الكام تاعي انا هنا عندي سيستم ديكسبلوطاسيون ويندوز 10 فوق الويندوز 10 ولا في وسط الويندوز 10 مصبوب ايبرفيزور تيب 2 اللي هو الفيرتوال بوكس. كيف هنا ايبرفيزور دو تيب 2. دونك شو معناتها هذوما؟ معناتها نجم ننستالي اكثر حتى من ايبرفيزور. يعني نجم ننستالي مثال في الكام تاعي نجم ننستالي فيرتوال بوكس ومعها في ام وير مثال ما شيء ما يقلق. وكل اوتي يعني فيه لي في ام نتاعو تصير الكونيكسيون بيناتهم تصير بالطبيعه ما فما حتى بروبليم. مي في الكام تاع تيب 2 ما تنجمش سول سيرفر، يعني ان سول سيرفر فيزيك تنجم تصب عليه كان يعني ايبرفيزور واحد، ما تنجمش اثنين. باهي وما فما حتى فرق بين لي في ام. دونك كيف فسرت في التيب 1 دونك حتى في التيب 2 مربوط ديما بالريسورس اللي عندك معناتها فيزيك نتاع السيرفر ولا البي سي نتاعك. دونك ما تنجمش تفوتوا. دونك في التيب 2 لازم تقرا حساب الريسورس نتاع سيستم ديكسبلوطاسيون تاعك باش ما يوصلش يعني تصير له بلوكاج السيستم، على خاطر باغ اكزومبل ما عندوش وين ما عندوش باغ اكزومبل رام وين يلونسي، ما عندوش ريسورس في البروسيسور كل شيء. دونك هذايا جينيرالمون الفرق بين ليبرفيزور دو تيب 1 اي تيب 2. بي دونك كيما تفهمنا دونك لونفيرونمون كامل باش نخدموا على فيرتوال بوكس. شنو هو لونفيرونمون؟ دونك باش نمشيو توا نحكيو شويه على لونفيرونمون، شنو باش نخدموا بالضبط، شنو هي الاركتيكتور فيزيك نتاعنا، كيفاش باش نخدموا. بي احنا عندنا هذه كل الاركتيكتور هذه معناتها تنجم تصنعها، راهي معناتها في الفيزيك تنجم تصنع.
دونك عندي هنا par exemple des utilisateurs دي ماشين utilisateur، عندي سيرفر ولا برشا سيرفر. في الكام تاعنا عندنا سيرفر par exemple باش نخدمو، وكان استحقينا سيرفر اخر دونك تنزيدوه. دونك احنا معناتها احنا والسيناريو احنا والخدمه نتاعنا. عندنا par exemple هنا سويتشر فيرتواليزي، عندنا الفايرول بي اف سانس، وعندنا هذه الموديم مع تاعي انا في الدار. دونك الترافيك كيفاش مش يكون؟ الترافيك مش يكون من اللوكال، هذا الريزو لوكال، هذا كول ريزو لوكال، هذا كول ريزو لوكال. دونك الترافيك مش يكون من ريزو لوكال يمشي للسويتشر، من السويتشر يتعدى على الفايرول بي اف سانس، والبي اف سانس في حد ذاته مربوط بالمودم، والمودم تخرجني على الانترنت. النياج هذيا معناتها ريبريزونتي الانترنت. به يقول قايل هذا الكل انا كيفاش نجم نصنع انا ماشي معناتها بيريفيريك بي اف سانس، وكيفاش نصنع سويتشر والسيرفر واللي في ام وكذا كذا، كل شيء باش نصنعوه على الفيرتيال بوكس. دونك الادريساج نتاعنا باش يكون الريزو لوكال نتاعنا نخدموا على 192.10.0 الريزو كامل. دونك هنا باغ اكزومبل 3 بي سي هاكم نتاع لي زوتيليزاتور باش يكونوا معناتها الادريساج نتاعهم باش يكون ديناميك، يعني ما عنديش بوزوان باش نحطهم ستاتيك. دونك شنيا الحاجه اللي باش نحطها ستاتيك هنا اللي هو السيرفر ادي. السيرفر ادي هو سيرفر دو دومين اكتف دايركت. دونك هذا باش نحطو نفكسيلو لادريس اي بي نتاعو على 10.10 دونك سلاش 32 معناتها لادريس تاع الماشين. هنايا هذايا سويتشر دونك ما فيش حتى ادريس، دونك ناخذوه نعتبروه كانه سويتشر معناتها سويتشر دو تيب 1. باهي دونك البي اف سانس نورمالمون فاير وول، دونك باش يكون انترميديير بين الريزو لوكال والانترنت. دونك مينيموم لازم يكون فيه دو كارت ريزو مربوطه باللان، هذه اللان، وكارت ريزو مربوطه تمشي تزني للوان، يعني للوان يعني ريزو انترنت البر. باهي في الريزو يعني اللوكال ولا في الريزو انترن نتاعي، دونك الانترفاس هذه نتاع الريزو انترن مش تنفكسيوها على بوان 1، يعني مش تكون 192.168.10.1، وهذه باش تكون فيكس على خاطر ماهيش ماشين اتيليزاتور. هذايا دونك فاير وول وسيرفر وكل شيء، دونك لازمنا نحطوهم نفكسيوهم. باهي هنا في الانترفاس 1 دونك مش تكون هذه دونك متبوانتيه على ولا بون مش متبوانتيه مي بلوتو مش ناخذ نفس الادريساج نتاع لا دي اس ال نتاعي. يعني لا دي اس ال في الدار انا عندي تخدم على 192.168.2.0 الريزو كامل. دونك انا مش نفكسي الانترفاس 1 نتاعي على الادريس .15. باهي يقول قايل هذا الكول كيفاش باش نفكسيه وكيفاش تخدموا. دونك باش نخدموه كله كما تفهمنا على الفيرتيال بوكس. دونك مش نصنعوا شاك فوا باش نصنعوا باغ اكزومبل هنا باش نبداو بمثال بالويندوز 10 نصنعوا باغ اكزومبل ماشين ويندوز 10 ما غير ما نصنعوا اثنين ولا ثلاثه في معناتها في الفيرتيال بوكس ولا في الفيرتياليزاسيون نجموا نعملوا كلوناج للفي ام. دونك يعني نصنعوا اي ماشين فيرتيال ونعملوا لها كلوناج، نعملوا 2 ولا 3 يعني كيف ما نحبوا احنا. بعد ننستاليو اللادي نتاعنا دونك نصنعوا الريزو نتاعنا نربطوهم ببعضهم باش تصير ثم كونيكسيون بيناتهم. وبعد احنا ديجا دونك موجوده في الشين دونك موجوده الانستالاسيون تاع البي اف سانس. دونك هذه ايتاب دونك وكملناها الانستالاسيون. دونك بعد مش نشوفوا كيفاش نربطوهم مع بعضهم كاريمون نربطوهم. يعني عندي سيرفر ادي وعندي البي اف سانس وعندي ماشين اتيليزاتور. دونك لهنا نجموا اليوم يعني اليوم فهمنا كيفاش نجموا نصنعوا لونفيرونمون يعني فيرتيال بتاعنا. فهمنا شنو معناتها فيرتياليزاسيون ليبرفيزور والديفيرونس بين التيب 1 والتيب 2. حكينا شويه على الاركتيكتور فيزيك نتاعنا. دونك هذه اللي باش نخدموها شنو هما لي سيرفيس اللي باش نخدموهم دونك في السيناريو. دونك مش نخدمو الكونفيغوراسيون تاع البي اف سانس،
باش نحاولوا نفهموا شنو هو البي اف ساينس، شنو هما لي سيرفيس نتاع البي اف ساينس، شنو نجموا نعملوا به احنا البي اف ساينس، باش نشوفوا كاريمون معناتها مش نمبليمونتيهم باغ اكزومبل لي سيرفيس هذوما. مثال مش نخدموا مثال الفي بي ان، مش نستعملوا الفي بي ان البروكسي، مش نشوفوا يعني اكثر من دو ولا تروا سيرفيس. كيف على الادي مش نشوفوا كيفاش نجموا نجيريو الدومين، كيفاش نجموا نصنعوا لي جي بي او، كيفاش نجموا باغ اكزومبل نجيرو لي ستيليزاتور، كيفاش نتحكموا في لي بي سي من الدومين من اكتف دايركت. دونك هذه الكل باش نشوفوه مع بعضنا وباش نتعلموه مع بعضنا. دونك كان فما حاجه مش واضحه في الفيديو هذايا، دونك تنجموا دونك تكتبوا ابوني. دونك كان فما حاجه عاونتك وزادتك ولا كانت مش واضحه وفهمتها ولا حاجه تحب تستفسر عليها، دونك تنجم تكتب كومنتير، دونك واحنا نرجعوا عليكم ونفهموكم. احنا دونك هنا باش نحاولوا الماكسيموم انه نفهموكم ونسهلوكم برشا حاجات. علاش؟ على خاطر بارفوا مثال في الخدمه ولا في القرايه سيرتو ما تنجمش تفهم كوم يلفو، يعني ثم حاجات مش تبقى لك ربما ناقصه، ولا تنجم انت تكون ديبيتون يعني وتلوج في الانترنت وثم يعني برشا معناتها ديشين ربما ما تنجمش تفهم كل شيء. دونك احنا هنا نحكيو بالفاصون سامبل على الاخر باش نفهموا بعضنا، والفايده دونك اني انتم يعني تفهموا. ودونك هنا نوصلوا يعني نوصلوا كملنا الفيديو نتاعنا. دونك ميرسي بوكو ويعطيكم الصحه.